أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين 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 إذا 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 أصابتهم أصابتهم هم مصيبة هم مصيبة إذا أصابتهم مصيبة إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر
شاكر شاكر شاكر عليم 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 إن الذين إن الذين يكتمون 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 ما أنزلنا ما أنزلنا ما أنزلنا ما أنزلنا من البينات من البينات والهدى والهدى من بعد من بعد من بعد من بعد ما بيناه ما بيناه ما بيناه ما بيناه للناس للناس في الكتاب في الكتاب في الكتاب في الكتاب أولئك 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 يلعنهم الله يلعنهم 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 الله الله يلعنهم يلعنهم الله الله ويلعنهم اللاعنون ويلعنهم الله ملاعنون ويلعنهم اللاعنون عنهم اللاعنون. أكتر يا بس.